السلام عليكم خوتي العزاز، تحياتي لكم ديما خوكم علي تي في. اليوم جينا نصور لكم المعرض الدولي الفلاحي. خوتي العزاز، كما مرحبا كتشوفوا بكم اليوم أخوتي. تلاقينا مع السي عباس المغاري رئيس الجماعه. خوتي، من نهار ولا في هذه المدينة والاضواء بدات كتشتعل والاناره. وتحياتي للسي عباس المغاري، مرحبا بك، وحنا راه حنا ديما معك السي عباس المغاري. وتحية للجميع الطاقم اللي داير السي عباس المغاري، ويد في يد باش هذه المدينة تزيد للقدام، اللي هو ولد المدينه. كنصور الفيديو السي عباس المغاري، نهار وليتي رئيس الجماعة السي عباس المغاري مكناش بدا كيزيان بلا بيك. راه ما عرفتي شنو راه دعموا الناس عباس المغاري. وتحية للسي الطاقم كامل ديال السي عباس المغاري، وكنشكر خويا صلاح لا يخطيك، وخويا هشام، وخويا حافظ لا يخطيك. سي عباس المغاري دائما معنا، كنشكرو اخوتي. اليوم جينا نسولو الصديق ديالنا ابو دهب، نقولوا له كيفاش جا الاصلاح نتاع السريج اللي تا هو كان كينتظروا، نتوما كتنتظروا الاخوان. العملاق ديالنا ابو دهب اخوتي، غنسولو كيفاش جاك السريج، حله جديدة ديال الاضواء والاناره والصالون، ان شاء الله نهار الاثنين غيتحل. كيفاش جاك الصالون ابو دهب؟ مرحبا بكم خوتي، خليكم معنا غنضربوا بكم دويره. يلا ياك اخويا، كي جاك افتتاح المعرض؟ واخا نهار الاثنين ان شاء الله والسريج تصلح. اخويا العزيز، تبارك الله على اخويا العزيز، لا هدا خطيك. شتي غير تبدل رئيس الجماعة هو يمكن سيزيان. تحياتي لسي عباس المغاري. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته خوتي العزاز، تحياتي لكم. اليوم جينا نصور لكم السريج كيفاش ولا وكيفاش كانوا كيتسناوها كاع المكانسه بهاد الاصلاحات ديالو. اخوتي ولا جميلة الاخوان، ولا زوين. هانتوما كما كتشوفوا صورنا لكم هاد الفيديو الخوت باش تعطيونا الراي ديالكم والاراء ديالكم. المريض ان شاء الله نهار الاثنين. مرحبا بكم اخوتي، وطلعوا 2 3 4 الخميس ان شاء الله. مرحبا بكم. المهم ضربنا بكم دويره، ديروا لنا شي commentaire زويون اخوتي، واشتركوا في القناة الاخوان. مرحبا بكم. السي عباس المغاري، احتراماتي، مرحبا بك. السلام عليكم خوتنا العزاز، تحياتي لكم. المهم اخوتي قولوا لي كيفاش جاكم سرير الصواني اليوم بهاد الصورة الجميلة. المهم اخوتي كنتمنى الفيديو يعجبكم، وديروا لنا شي j'aime وديروا لنا شي commentaire زوين، وصيفط للناس العزاز عليكم واللي عزاز عليهم مدينتهم، وقول لهم مكناس في حله جديدة. وتحياتي لكم اخوتي، ما تبخلوش علينا الاخوان، ديروا لنا بصمة. شكرا، تبارك الله عليكم اخوتي. قصة جميلة الاخوان، الساري الزويوان. مرحبا بكم اخوتي، غنضرب بكم شي دويره ان شاء الله باش نتمتعوا كاملين الاخوان. خليكم معنا الاخوان، مرحبا بكم الاخوان. ها انتم اخوتي.